ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا خير. النهارده احنا هنحكي معاكم حدوته، يعني حدوته جميله قوي اسمها سر البحر الازرق. سر البحر الازرق، سر البحر الازرق. لا، مين اللي كتب الحدوته الجميله دي واللي هنحكيها دلوقتي مع بعضينا؟ تعالوا بس نعرف مين اللي كاتبها. تفتكروا اسمها ايه؟ ماما سماح ابو بكر عزيز. ودلوقتي يلا بينا نحكي قصة سر البحر الأزرق. بيقولوا معانا كان يا مكان في العصر والزمان، كان في زمان تعبان البحر ده ما كانش ليه أي صاحب في البحر. جت بقى سمكة من السموك اللي في من الأسماك اللي في البحر، كان لونها أورنجية والأسماك صراحة. السمكة دي قالت له إيه بقى؟ أنت اسمك تعبان البحر، فاحنا مش ينفعش نصاحبك ليه؟ عشان اسمك تعبان، والتعبان وحش يعني ممكن تعضنا. اوكي، ونقلب الصفحة. وهو كان شرير يا زوزو؟ لا طبعا مش شرير خالص. بصوا انا فاهمكم، تعبان البحر ده اسمه تعبان البحر بس هو مش معنى ان هو اسمه تعبان يبقى هو بيخوف او تعبان حقيقي. تعبان بس لو هو الحقيقي هو اللي بيخوف. اوكي. التعبان قال ايه بقى؟ انا احسن حاجه يعني ادور كده في البحر التاني والاقي اي صاحب تاني. كان في سمكتين كده سامحين. اوكي، نقلب الصفحه. اوكي، وهو ماشي في البحر لقى سفينجة. السفينجة دي هو قال لها يعني قال السفينجة ايه؟ قال لها هو انت اسمك ايه يا سفينجة؟ هي قالت له انا اسمي السفينجة وردة. ماشي، وهنقلب الصفحة. الحوت اللي انتوا شايفينه ده هو ده دولفين. ايه؟ الدولفين. ايوه الدولفين اللي هو الحوت بالعربي يعني. لا هو اسمه دولفين برضه. الدولفين. اللي تعبان ايه؟ انت احسن حاجة تروح مدينة الأسماك. مدينة الأسماك دي فيها سمك كتير قوي، وكمان في تعبان البحر زيك. يروح يلاقي صحابه هناك. اوكي، فضل يمشي في البحر، يمشي لا اخطبوط. الاخطبوط ده بقى لف على ايده ورجله يا ماما. وطبعا كان السفنجة فوق يعني بصوا كانت سفنجة، بصوا كانت فوقه. ايوه. اوكي، فايه بقى الاخطبوط لف على الجسم كله، والتعبان قال للسفنجة ايه؟ او السفنجة قالت له ايه؟ هم قالوا لبعض احنا لازم ننهي القصة مع بعضينا زي ما احنا بنيناها مع بعضينا. اوكي، فربنا بقى خلى موجة عالية جدا تيجي على الاخطبوط ايده اتشالت من عن التعبان. وايه بقى؟ التعبان قال للسفنجة احنا خلاص وصلنا، والحمد لله ان احنا عرفنا ان احنا نساعد بعض، وان شاء الله اشوفك تاني. اوكي. الله، يعني هي زوزو السفنجة ما سابتش التعبان، ما سابوش بعض. وكان دلوقتي احنا شفنا البحر لونه ايه؟ كان بقى لونه ازرق. الله. لكن التعبان كان شافه لونه ايه؟ رمادي. وكده خلصت حدوتتنا وخلصت حلقتنا للنهارده، وحكينا فيها حدوته ايه؟ سر البحر الازرق. وان شاء الله اشوفكم في حلقه جديده مع ليتل شيف زينب. باي باي.